شغل انت على حسابك شكون اللي تشوف عنده الحق، الجيل تاع بكري ولا الجيل تاع دوكا؟ هي كما يقول لك كل جيل وجيله، راك فاهمني. الجيل تاع بكري وجيل تاع دروكا différence كبير. هي الجيل تاع بكري واش نقول لك، كل احتراماتنا ها هي التحية نتاعو، ودروكا راك تعرف راه يدور واحد صوالح كاع ماشي هما، راك تعرف مخدرات وبزاف كاع. زمان كان واحد جيل كان مخدرات بصح ماشي كيما هكا، راك فاهم. عنده الحق الجيل تاع بكري. حنا لو كان رحنا كيما الجيل تاع بكري، لو كان رحنا واش نقول لك خويا العزيز، لو كان رحنا مكلاسيين بالك ما على باليش كاع واش. لو كان جات فينا الحشمة تاع بكري والتطور تاع دروكا، لو كان ما راناش كيما هاك، لو كان رانا avancينا خير. كيما يقول لك ناس بكري، هذه قالها لي جدي ربي يرحمه ويوسع عليه، كي يتبلعوا بيبان جامع يتحلوا بيبان الحبس، هذه من بكري معروفة. وكل تحياتنا وكل احتراماتنا لبويا وكاع واش كاين، ربي يحفظك. اختلاف تاع بكري يا خويا مستور، لا اله الا الله، مستور مستور 100%. والجيل تاع دروك فيه شوية كشفه وفيه المشاكل وفيه كذا وفيه كذا وفيه كذا. حنا بكري ما كناش يا خويا هكذا الصراحة، قلت لا اله الا الله محمد. الجيل هذا شوي واعر، واعر 100%، والله نقول لك الصراحة قد واعر. وجيلنا تاع بكري جيل زين، نقول لك الصراحة قد احنا شبابنا تاع بكري كيما راني كبير درك، انا كنت كبير صغير وراني كبرت. احنا بكري التطبيق تاعنا يتطبق، دروك في الجيل هذا ما يطبقش. الشباب تاع دروك ماذا به يلبس، ماذا به ياكل، ماذا به يحوس، ماذا به كذا، ماذا به كما قلت هكذا. بصح حنا تاعنا تاع بكري حنا في بعضنا نعيشوا بلا خدمة. دوك يا اخو كل génération ووقتها، فاهم. دوك بكري كيما زعما دوك نحكوا على عفسه simple هاك logique انا ما نامنش به، parce que علاه بكري في وقتهم كنت تقول لواحد بلي راني نهضر مع واحد من كندا بلا ما نروح له نهضر معاه face à face، نقول لك ماشي logique، راك فاهم. مع التطور جات هذه ال électronique. من انا الشيخ بابا ما نكذبش عليك، مع لو كان كي يشوفني بتليفون يجي يعيط عليا. دوك مع الوقت دار تليفون digital، رحت ليه قلت له الشيخ بابا، قلت له كيف؟ قال لي هذه، قال لي لازم تمشي مع الموجه، راك فاهم. ايه تسمى وشنو انا في بالي حاجة، دوك حنا les jeunes هكاك شغل صغير من تلقاه مخو مفتوح لكلش، بصح الكبار c'est bon تغلق تعمر بهذوك ودار كيما يقول لك l'espace، دار الحدود تاعو، راك فاهم، قيد روحو بحاجة شغل خلاص كيما يقول لك une box في علبة يشوف بها الدنيا، راك فاهم. تسمى كون تجي تعطي له شغل تغيير ولا تطور، جا c'est pas normal، راك فاهم. على اللاوعي تاعو جا c'est جا ما يتقبل. ايوا تسمى وشنو جاه bizarre وجاك شغل عفسه العكس تاع المنطق تاعو، راك فاهم. اي جا صعيبة. بصح حنا في الحقيقة على حساب واش يقولوا، قال لك بلي حنا البشريين شغل الله غالب ربي خلقنا باش شغل موالفين بالتغيير التطور، راك فاهم. ما نقدروش نحبسوا بلاصة واحدة، راك شايف. mais هما مع اللي قبلهم يبرمجوهم يقولوا يا ودي هادي حرام وهادي حلال ومشي مليح وهادو ما كذا وهادو ما كذا وهادو، تسمى يتغلق، فاهم. خلاص موصي من كاع الجهات. كي تجيب له انت عفسه جديدة جيه bizarre. الجيل تاع بكري، الجيل تاع بكري يا اخو بكري هما عاشوا في وقت ما كاش تاويل بزاف والاخر، وحنا الجيل تاعنا ماشي كيما الجيل تاعهم، راك تشوف اللبسه في الاخر في صوالح بزاف، ça fait ال mentalité تاعنا ماشي كيما تاعهم، impossible راح يتفاهموا، هذا هو ال problème اللي صار بيناتهم.